السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين الاخوان؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. صباحكم مبروك. اليوم كما كتشوفوا قدامي نجديه انطونس جديده، ال fabrication ديال 2012، ها هي دي ال code-barres ولا في العلامة المائية باش نتجنبوا التزوير. صراحة طلع لي في راسي هاد المسالة ديال واش مزوره واش. دابا كيجي الانسان عندك المحل كيشوف الثمن رخيص شويه، كيقول واش مزوره. حنا غادي نتهناو من هادشي كاع باش الناس توري له هادي صافي. اليوم الاخوان غادي نجربها قدامكم. صراحة ما عمرني ما شميتها، كتشبه اللوبو Paradise Garden، packaging بحال ديال النجديه العاديه. الريحة خارجه قبل ما نرشها، ولكن الريحة بالله انا كتعجبني اصلا النجديه العاديه. النجديه العادية كتحمقني. هي اللي داير النيس عندي في المكتبة ديالي ديال الروايح. كاين عندي نجديه Intense، ثقيلة شوية صراحه. المليم ديالها 100 ml. اول مرة نشوف دايرين واحد اللعيبة لتحت هنايا، واحد الارنب، عرفوا شفتوه ولا لا؟ ها هو دايرين not tested on animals، زعما ما تجربوش على الحيوانات. هذه اول مرة نشوفها في les parfums ديال لطافة. ما عرفتش علاش زادوها، ما فهمتش. حنا غادي نديرو الروايح على الحيوانات؟ ما يمكنش. المهم الاخوان، ها هي ديال القريعه ديالها، تبارك الله زوينه، لطافه، داكشي اصلي الحمد لله. ودابا غادي نمشيو نتيستيو نشوفو ريحه واعرة، نشوفو هذا الرشاش ديالها كي داير. مختلفة على نجدية والله الا مختلفة بالله. صراحة الاخوان هاد لوبو هادي ما شميتهاش، ولكن الا كانت قريبة لها بحال هكا راه الا كانت دايرة بحال هكا نشريها. صراحة زوينة زوينة حلوة fraîche، ريحة fraîche صراحة. كتحس بحال كاينين شي نوطات بحرية فيها، فهمتي؟ نوطات بحرية، الحلاوة ديالها هي اللي زوينة صراحة. كاين شي نوطات سخونين، شي حاجة حارة، شي حاجة spice كاينه تمايا، شي حاجة spicy كما كيقولوا ب l'anglais. ريحه زوينة، نوطات بحرية حلوة، كاينين des notes سخونين تما صراحة. واش البزار واش شي حاجة، المهم سخونة، شي حاجة زوينة. mais الريحة fraîche fraîche صراحة. وباش كتعجبني انا نجديه هي انها كتبقى بزاف في الحوايج، خصوصا الحوايج كتبقى موده بزاف صراحة، كتلصق في الحوايج كاع. الروايح ديال لطافة Maison الهمره، Fragrance World، جربتهم كاملين تقريبا اللي هم دو قدامي، دارين بلو، اسد زنجبار، اسد بوربون، صراحة كلهم زوينين كيبقاو في الحوايج. غير ال plan اللي فيهم هما الفواحان. الفواحان عندك واحد ساعتين ونص ساعة، 3 السوايع. النجديه حنا دابا رشيناها مع 12 ديال الصباح. غندير فيديو اخر باش نشوفوا كيفاش ال plan، واش بقات في اللحام، واش فات الفواحان ديالها فات ولا زعما وقف ولا لا. المهم لحد الان راه فايحه. نمشي نرش هنايا. لا لا ريحه زوينة صراحة، صراحة زوينة. المهم ريحه صراحة زوينة الشباب، زعما ننصح الشباب. الصيف دابا الربيع دخل، ريحه زوينة fraîche صراحة زوينة. من ناحية الريحة زوينة ما تحشمكش، ريحه واعرة. هذا هو ال review الاخوان. صراحة les notes حتى هي فيها زوينين، packaging زوين ديال النجديه، نجديه العادية ونجديه Intense. مخيرين صراحة، لحد دابا مخيرة، من بعد الله اعلم. المهم غادي نجرب هاد الايام هادو ونعاودو نديرو ان شاء الله واحد ال reel اخر ونعطيكم الراي ديالي عامه. يلا صباحكم مبروك، بسلامه.